عالسلامة، مرحبا بكم على شين يوتيوب لا فالور ابسولو، شين فيها دي فيديو مواد علمية ولا مواد أخرى. بعد ما تفرجوا في الفيديو متاعنا ننصحكم باش تشتركوا باش توصلكم فيديوهات جديدة وتوصلنا الاقتراحات متاعكم. باهي نتعدوا تو الفيديو متاعنا اللي هو دوزيام بارتي متاع فيديو سابقة فيها اكزرسيس سور لا فونكسيون لوغاريتم مستوى بكالوريا. باهي الاكزرسيس متاعنا عطانا فونكسيون اف ديفيني سور ان انترفال R plus اللي هو 0 plus l'infini fermé. l'expression نتاعها f de x égale à log de 1 plus x sur x، هذه وقت لو x strictement positif، و f de 0 égale à 1. هذاك علاش دومين دو ديفينيسيون هو R plus. لهنا هذه 0 plus l'infini ouvert، ولها نزيدوهم 0 تولي كلها R plus اللي هو 0 plus l'infini fermé. باهي الكورب نتاع الفونكسيون نتاعنا سميناها سي في ان روبير اورتونورمي او اي جي. روبير اورتونورمي اش معناها؟ معناها لا نورم دو اي ايكال لا نورم دو جي، هذاك علاش نورمي، و الفيكتور اي اورتوغونال للفيكتور جي، هذاك علاش اورتو معناها مرتوغونو، ونورمي معناها لي دو عندهم نفس النورم في البلان بالطبيعة. الكيستيون الأولى يطلب منا مونطري كو لا فونكسيون اف هذيا اي ديريفابل ا دروات اون زيرو. اش معناها؟ معناها الديريفي نتاعها نومبر فيني. الديريفي نتاع فونكسيون اللي هو نسموه نومبر ديريفي كيفاش نحسبوه؟ مثلا اف بريم في اكس زيرو في عدد كيلكونك اكس زيرو، بالطبيعة اكس زيرو لازم يكون موجود في الانترفال ار بلس اللي هو دومين دو ديفينيسيون ايكال ليميت لورسك اكس tend vers x0 de f de x اللي هي l'expression نتاع الفونكسيون نتاعي f moins l'image de x0 par la fonction f sur x moins x0. إذا كان طلب مني ليميت أدروات معناها باش تجيني لهنا نومبر ديريفي أدروات نزيدو هاد لانديس دي، ولهنا باش تولي لي بلوس. إذا كان أغوش باش تولي لهنا جي ولهنا موا. هذا نومبر ديريفي. لهنا يلزم فونكسيون باش نبينوه اللي هي ديريفابل يلزم اللي نحسبوه هذا يجينا ان نومبر فيني، معناها مش بلوس لانفيني ولا موا لانفيني، نومبر فيني. باهي نتعدو تو. الكيستيون الثانية باش نطلعو ليكواسيون دو لا تونجونت على كورب سي. سي هي الكورب دو لا فونكسيون اف في ان بوان دابسيس زيرو، بالطبيعة مربوطين ببعضهم. نذكروا اللي في البريمير بارتي خرجنا اللي ليميت دو 1 بلس اكس موان اكس سور اكس كاري ايكال موان ان دومي، هذه باش نستعملوها في الاكزرسيس نتاعنا في البارتي الثانية. باهي نتعدو لي ريبونس. هذا النومبر ديريفي اللي هو اف بريم ا دروات اون زيرو اللي هو الليميت اون زيرو بلس لورسك اكس تون فير زيرو بلس دو اف دو اكس موان اف زيرو سور اكس موان زيرو اللي هو ايكال كي نبدلوه لهنا باش تجيني ليميت اكس تون فير زيرو بلس دو لوغ دو 1 بلس اكس سور اكس. باين نفهمكم هذيك كيفاش وصلنا لها. باهي هذه ما عندي ليميت اف دو اكس باش نبدل هنا ليميت اكس تون فير زيرو بلس اف دو اكس اللي هي لوغ 1 بلس اكس entre parenthèses sur x moins f de 0 اللي هي 1 معناها بيجيني moins 1 كلهم sur x moins 0 اللي هي x. هذه باش تولي لي لوغ دو 1 بلس x sur x لهنا باش نوحد المقامات في الأول باش تولي لي معناها هذه باش تولي باش تبقى ليميت بالطبيعة x tend vers 0 بلس لوغ 1 بلس x moins x sur x هذه وسير كلهم سير x معناها باش تولي لي x كاري. هذيك علاش وصلنا تحصلنا على هذا. واضحك؟ باهي نتعدو
ليميت ان بلس اكس موان اكس سور اكس كاري في زيرو بلس، هذه في البارتي الاولى بيناها باك لونكادرومون اللي هي قال موان زان دومي. هذه موان زان دومي معناها نومبر فيني ماهيش بلس لانفيني ولا موان لانفيني. دونك لا فونكسيون تاعي كونكلوزيون فونكسيون تاعي اف اي ديريفابل ا دروات اون زيرو. دونك لا فونكسيون اف اي ديريفابل ا دروات اون زيرو خاطر النومبر ديريفي هو فيني. نتعدو الكيستيون الثانية اللي هي ديدكسيون و الديريفي هو اف بريم. نتعدو الكيستيون الثانية. الكيستيون الثانية ليكواسيون تاع طونجونت في البوان دابسيس زيرو هو عندنا قاعدة شنو تقول؟ القاعدة متاعنا تقول اللي ليكواسيون دو لا طونجونت، مثلا ليكواسيون طونجونت هذيا الكواسيون متاعها بالطبيعة إيكغيك إيكال هذه سيبوز طونجونت في الإكس زيرو هي اف بريم اون إكس زيرو نومبر ديريفي معناها فوا إكس موان إكس زيرو بلس l'image de x0 par la fonction f. هو طلب مني لهنا طونجونت في الزيرو في لابسيس زيرو، عندي نومبر ديريفي اللي هو بريم دو زيرو إيكالا موان زان دومي معناها هذا بيجيني موان زان دومي فوا إكس موان زيرو معناها إكس موان زان دومي فوا إكس بلس أن هذه طونجونت اف بريم ا دروات دو زيرو x moins 0 plus f de 0 اللي هي y égale moins 1 demi fois x plus 1 اللي هي f de 0. هذه l'équation de la tangente بالطبيعة أدروات. إن شاء الله تكونوا فهمتوا معنا الإكزرسيس، فيه ديزاستوس باهين. نتمنى النجاح والتوفيق للتلامذة مستوى بكالوريا والتلامذة الكل بالطبيعة، وما تنسوش بالطبيعة باش تنزلوا سابوني باش تولوا مشتركين في القناة يوتيوب نتاعنا.